مرحبا بكم أحبائي مجددا في فيديو جديد ووصفة جديدة اللي كنعتبرها حل نهائي للناس اللي كتعاني من السعال، الكحة، الحمى، آلام الرأس، الرجفة، نزلات البرد الشديدة وسيلان الأنف. بالنسبة كما ذكرت للناس اللي تتعاني من هذه الأعراض ما عليكم إلا تتبعوا لا فيديو حتى النهاية وما تزقلوا حتى لقطة، لأنه جد مهم ومفيد. تبعوا فقط المراحل خطوة بخطوة باش تنجح معكم هذه الوصفة وعلى ضمانتي. فهاد الشيء علاش بغيتكم تشاركوها مع الناس اللي مرض، لأنها من أقوى الوصفات المجربة والمضمونة، ولهذا أتمنى منكم أن تشاركوها مع كل واحد مريض، وأنا متأكدة غترحموني عليها. فقط بارطاجيوها مع كل أحبابكم وأصدقائكم، وما تبخلوش عليا كما العاده باللايكات ديالكم وباش ناخدو الاجر وتعم الفائده. وكما العاده طلعوا لي الفيديو لاكبر عدد من اللايكات كما ذكرت لكم، وشكرا على دعمكم الكبير ليا، انا فرحانه بكم. وما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس باش تكبر القناه ديالنا ونزيدو نتشجعوا نحضروا المزيد من الوصفات المفيده. اذا وكما ذكرت لكم هذا الفيديو الناس اللي كتعاني من الاعراض المذكوره يعني سابقا، اللي هي اللي كيحس هكا بالرجفه، يعني بواحد الرعشه، الحمى الشديده، يعني السخانه، الم ديال الراس، سيلان الانف، يعني هاد الاعراض كامله، الكحه، السعله، الحمى الشديده، يعني كاع اللي اي واحد لاحظ هاد الاعراض يتبع هاد الوصفه، راها جد ساهله وبسيطه. هانتوما تبعوا لا فيديو وتشاهدوا بعينيكم، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ساهله يقدر اي واحد يديرها ولو انه يكون مريض يديرها، ويعني النتيجه ديالها جد فعاله ومضمونه. ما نطولش عليكم لا فيديو، نمروا للطريقه ديال التحضير. وبالنسبه للمكونات غنحتاجوا احبائي الليمون والبرتقال. كما كتعرفوا يعني الليمون والبرتقال هما معروفين يعني فيهم لا فيتامين سي اللي تنحتاجوه للجسم ديالنا وتنفعنا في البرد. البرتقال غادي نديرو الحجم الكبير، وممكن نديرو يعني اي يعني نوع عندنا في الدار يعني. والحامض كما كتعرفوا عنده بزاف د الفوائد والمنافع. الا بغيتوا تعرفوا اون ديتاي يعني القيم الغذائيه ديالها، ما عليكم الا ترجعوا للقناه الفيديوهات السابقه ديالي اللي منزله وتعرفوا اون ديتاي يعني مدى المزايا ديال هاد الفاكهتين. اذا انا باش ما نطولش عليكم، ممكن ديروا حتى المندرين الا ما كانش البرتقال بالحجم الكبير، ممكن ديروا حتى المندرين يعني الفصيله ديال البرتقال، فهو ايضا مفيد. وكما كتعرفوا يعني كيحتوي يعني على نسبة كبيرة من الفيتامين سي اللي كتنفعنا بزاف وكتحارب البرد ونزلة البرد والزكام، وكتزود الجسم ديالنا بالطاقة والحيوية والنشاط، فهو يعني مفيد ضد التعب والإرهاق. وكما ذكرت لكم غادي نمروا الطريقه ديال التحضير اللي هي جد سهله. فقط غادي نقسموا يعني الحامض ديالنا والبرتقال، غنستعملوا حامضه وحده وبرتقالتين غادي نعصروهم، وحنايا غادي كنعصروهم للتذكير فقط. الا بغيتوا مجموعه غادي نحط لكم مجموعه ديال الروابط في صندوق الوصف اللي هي جد فعاله ضد يعني البرد والحمى وهذا الوباء اللي كتعرفوه، وكتقوي لنا المناعه. وكل واحد او وحده غادي يدير الوصفه اللي كتناسبه. انا عندي مجموعه من الوصفات اللي هي كلها غنيه ومفيده، مفيده بزاف وللغايه، ما غاديش ندموا عليها. غادي نخليها لكم الروابط في صندوق الوصف. صافي انا الان هنايا غادي نعصر الحامضه ديالي مزيان، يعني انا غنحتاج هنا فقط يعني العصير ديالهم. وغادي ايضا غنعصر حتى البرتقالتين اللي قلت لكم. انا هنا درت الكميه ديال كاس واحد، ممكن نتوما تزيدوا على حسب يعني افراد ديال الاسره. انا هنايا غندير لكم القياس ديال كاس واحد اللي غادي نحتاجو في اليوم، وانتم كما ذكرت لكم ديروا على حسب يعني شحال بغيتوا ديال العدد اللي معاكم. صافي انا هنايا بعد ما عصرت الليمون والبرتقال، صافي هاد العصير ديالهم غادي ناخدو وغادي نوضعوه في واحد الكاسرونه اللي غادي نوضعها فوق النار. غنخويه في الكاسرونه ديالي، ومن بعد ما غادي نخويه، فانا اول شيء يعني غادي ندير غناخد 3 ديال القرنفلات، 3 فقط كافيين، 3 ديال حبات القرنفل.
راني فايته كما ذكرت لكم هضره على الفوائد والمزايا ايضا ديال القرنفل، راه كاينه في هاد الروابط اللي ذكرت لكم. عنده بزاف ديال الفوائد، حتى هو كيقوي المناعه وكيطلعها لينا بواحد الشكل يعني رهيب. غنزيد ربع ملعقه صغيره من القرفه، زائد ربع ملعقه صغيره من السكنجبير. القرفه حتى هي عندها بزاف الفوائد، والسكنجبير حتى هو ضد البرد مزيان. الزنجبيل او السكنجبيل ممكن ايضا ديروه طري، الناس اللي بغات ديروه طري، او ديروه هكا بودره. صافي انا هادو هما المكونات اللي عندي، غادي نخلطهم يعني مزيان وجيدا، يعني نخلطهم مزيان، وعاد غادي نوضعهم فوق النار. هذه هي الوصفه، هانتوما كتلاحظوها امامكم، ما فيها حتى شي تعقيدات، جد سهله وبسيطه وفي المتناول. واي واحد يعني هاد العناصر متواجده عنده في البيت، وبالخصوص يعني في الفصل اللي تيكون فيه البرد ونزلات البرد، فاي بيت ما تيخطاهش يعني البرتقال والليمون. صافي انا هنايا غادي نخلط العناصر ديالي مزيان مزيان باش تجانس مع بعضها، ونوضعها فوق النار حتى توصل لدرجه الغليان. غادي نخلي يعني الخليط ديالي كما كتلاحظوا ها هو بدا كيغلي، باش ديك المكونات كتزيد تطلق المفعول ديالها والفوائد ديالها في الخليط او في العصير ديال البرتقال والليمون. صافي من بعد ما غلى لينا مزيان مزيان، غادي ناخدو الخليط ديالنا وغادي نصبوه، نرفعوه من فوق النار، وغادي نصبوه في كأس كبير. في كأس كبير غادي نصبوه كما كتلاحظوا، وغنضيفوا له المكون الاخير. هانتوما كي كتلاحظوا يعني واحد العصير كيبان مفيد وغني، يعني غادي يشافي العديد من الناس. انا الان غادي نضيف له واحد ملعقه كبيره من عسل النحل يعني الطبيعي او الحر، يعني اللي عندكم في الدار. من الافضل العسل، يعني مفيد كما كتعرفوا للصحه. واللي ما اللي بغى يوضع غير السكر ممكن، الا انه من الافضل العسل يعني يستحسن. والناس اللي مرضى بالسكري ممكن انها تتفادى ما ديرش كاع السكر ممكن. صافي غادي نخلط مزيان حتى تزيد دوب ليا ديك العسل مع هاد العصير الساخن او هاد المشروب الساخن، وتخلطوا العناصر كامله مزيان. صافي وغادي نمروا الان للطريقه ديال الاستعمال اللي هي جد سهله وبسيطه. فهاد الوصفه كناخذوها قبل النوم، من الافضل يستحسن استعمالها في الفراش من اجل التعرق واستخراج السموم اللي كتكون متواجده في الجسم ديالنا. علاش كنديروا هكا؟ هذا هو السر. فهذا المشروب يعني كيعمل على رفع درجة الحرارة، كي يخدم لنا الدورة الدموية، كيرفع المناعة، بالإضافة إلى أنه كيساعد على إخراج السموم من الذات. غنستعملوه مدة 3 أيام 3 أيام، وغتلاحظوا الفرق. كاس واحد سخون أو دافي يعني قبل ما نعسو. وكانت هذه هي الوصفة ديال اليوم، كنتمنى تنال إعجابكم وتنال رضاكم وتستعملوها، راه غادي تفيدكم مزيان. كما ذكرت لكم، وشكرا على المتابعة.